بسم الله عيوني. شوفوا لي هذا الموديل، هذا خفاش، قطعة داخلية وقطعة خارجية. يعني تقدرين تشيلين القطعة الداخلية تلبسين sport. عشتيتك ورقة. شوف الشغل مالته كله تطريز. شوفوا لي هذا الموديل الثاني عيوني، قطعة ذني لابسه اوزان يعني من 65 70 لحد ال 90 كيلو، 95 كيلو لابسه. هذا رجل هذا موجود. تمام. عنوان هلا شارع ابو القاسم، مجمع الاميرات، محل اسمه سناريا. شوفوا لي هذا الموديل عيوني، خدمة توصيل موجودة لكل محافظات العراق. لأن الطباقات، لأن هذا الطباقات القبلة طباقات، تقدرين تلبسين جواز sport. شوفوا لي ظهر عيوني. شوفوا لي هذا الجمال مال هاي القطعة، تجيبها شوي لهنا برقية. هاي كلها طباقات عيوني، تقدرين تفتحين تلبسين sport جوا. هذا شلون مال الشيخات، مجرد بروش من الوسط يصير هنا وتعوفيه هيك مفتوح.